يبدي يركي جنق يبدي الله أكبر الله لا يبدي يا سبحان الله. بارك الله على وحش ازياء الحوت. انا بارك الله صحة سي كريم. هذا شو الشروق قداش بعدا. تبارك الله عليك. الصحة والراحة. بارك جيتو قدامكم سخان. التشحيطة الأولاد يا الرئيس. صحة سي كريم. صحة. لا يبدي يا سبحان الله. نلعب في قابله يبدي يلا لا يبدي يبدي يا رقي جنب يبدي معلم صار يبدي يرحمه يلا يبدي معلم حميدان يبدي يرحمه يلا يبدي قادر بن سامي يبدي يرحمه يلا يبدي معلم الحسين يبدي يرحمه يلا يبدي معلم محمود يبدي يرحمه يلا حسي كريم. يبدي معلم سيزون يبدي يرحمه يلا سير يلا سير الله أكبر الله لا يبدي يا حسي كريم. ترى البحر ما عرفتي ما جاتنا ما كنتكرش. وقفنا 5 دقائق 5 دقائق جوج بياسات زوينين تبارك الله. 35 يا مولانا هارا برا. 35 يا ولي ارحمنا يرحمنا سواك عندك يا مولانا ويالك عاورنا ولا يتبانك السي كريم. يا خويا تبارك الله يبارك سي كريم سير سيدي ها تبارك الله. سير انا سي اش بان لي تبارك الله. بخير تبارك الله. وكنبلغ التحيه لسي ابراهيم سي الحوتي ابراهيم قول لي اودي راه هرشوا فينا. لا يبدي يبدي يا رقي جنة يبدي الدنيا ما يدومون يبدي الديمون انا يبدي ما عندي ولي يبدي الله اكبر الله لا يبدي يا سبحان الله. الله أكبر الله لا يبدي يرقي ما جنب